يلا يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم. لك من وين بدي لاقي زباين؟ ها هي زبون، وينك وينك؟ ليك اذا ما بتشتري من عنا راسك بيوجعك. انا بدي راسي يوجعني مو لازمني. ايه بيلزمك، قال ما بده يشتري. قال شباب اشحطوا لي اياه. واذا مو لازمك تشتري بعروض الاسعار يلي عامله بنته راح تشتري. عنا كنزات قطن وكنزات لاكوست وبس ب 25000. ما بدك؟ ايه بصير. طب شوف لي هالعرض، اي قميص بس ب 25000 وموجود بكل الالوان. كمان ما بدك؟ ايه عم تعجزنا. بناطيل جينز بكل القصات وبس ب 35000 عم تبلش، موجود منها كثير الوان. يا لينا شكله ذوقك صعب. هدول البواط كمان صار عم بلش ب 35000 وفي منهم كثير تشكيله كبيرة. طب رح طلع لك الكنزات القطن التركي اللي ما بتطلع لحدا، قطن تركي او لاكوست وبس ب 45000. والله فهمت عليك، شكلك خواجه وعلى وش الزواج. ليك هالطقم ب 350000، شو رايك؟ ايه والله حيرتني، شو بدك؟ عجبتني عروض الرجالي، ما في عندكم عروض نسواني؟ ايه مبلا عروض النسواني 3 كنزات او 3 بيجامات او 3 بواط وبس ب 99000، وكل العروض يلي حكيت عنها موجودة بكل الالوان والموديلات والقصات. وهي الاسعار تصافي اخر الموسم، لهيك ما رح تتكرر من عند بينتو.